يلا ونبداو على بركة الله لو كور دو باري سونتر دو لو بلون أي المرجح في المستوى. هاد لو كور هذا مخصص لتلاميذ سيونس مات وكذلك سيونس إكس. عندنا هنايا لي بارتي دو سو كور غادي نبداو بإن انتروديكسيون غادي نشرحو من خلالها سي كوا لو باري سونتر وفاش كنحتاجوه. La deuxième partie, le barycentre de deux points pondérés. C'est quoi un point pondéré? L'introduction. La troisième partie, barycentre de trois points pondérés. Et quatrième partie, barycentre de quatre points pondérés. Nous avons 5 points pondérés, 6 points, 1 point pondéré. Là, nous avons 3 et 4 points pondérés. Il y a une partie qui fait 6 ou bien 7 ou bien 8 points pondérés. Mais nous avons un problème. Dans la cinquième partie, nous allons un exercice sur l'ensemble de points اللي كيشكل مشكل عند التلاميذ. غادي نحاولوا نجاوبوا على جوج ولا ثلاثه ديال الاسئله من هذا النوع. ملي نساليو هادشي كامل كيف العاده شنو غنديروا دي زيكزيرسيس دو كونترول باش توجدوا مزيان لو كونترول ديالكم. يلا ونبداو بلانتروديكسيون. هنا كيف كتشوفوا عطيتكم ان بروبليم دو موتيفاسيون. هنايا عندي اون بلانش سور ان تريونغل، عندي في الطرف ان اوبجي دو 75 كيلوغرام وهنايا عندي ان اوبجي ما عرفش لو بوا ديالو. قلت لك ساشون كو لو سيستيم اي اون ايكيليبر، بما ان هاد لو سيستيم هذا ولا هاد النظام هذا راه في توازن، خصك تلقى ليا سي كوا لو بوا دو سيت اوبجي. يعني باش نتمكن باش نجاوب على بحال هاد الاسئله هادو اللي هما بساط اللي جاوب من بعد بساط، خصني بالضروره نشوف لو كور دو باري سونتر. متفقين؟ وعندنا كبدايه اللي غادي نشوفوها في هاد لو كور اللي غادي نعرفو سي كوا ان بوين بونديري. نتوما كتعرفو غير لي بوين، لو بوين ا، لو بوين بي، لو بوين سي، هادشي اللي كتعرفو. مي الا قلت لك ان بوين بونديري بالعربيه نقطه متزنه، شنو قصدت بها؟ باينه من السميه ديالها كتكون واضحه، نقطه متزنه يعني ان بوين عندها ان بوا، نقطه عندها وزن، كل نقطه غادي نعطيها وزن. مثلا لو بوين ا غادي نعطيها ان بوا اللي نسميه ا، لو بوين بي غادي نعطيها ان بوا اللي هو بتي بي وغادي نديرها اونتر بارونتيز، و لو بوين سي غادي نعطيها ان بوا اللي نسميه بتي سي ونديرها اونتر بارونتيز. يعني هاد الكتابه هادي ملي كنشوفها كنعرف عندي ان بوين بونديري، نقطه عندها وزن، نقطه متزنه، ان بوين بونديري. عرفنا دابا شنو هي ان بوين بونديري؟ هي ان بوين عندها ان بوين. متفقين؟ مزيان. بالنسبه لهاد لو بوا هذا حنا كنعرفوا ديما لو بوا تيكون بوزيتيف، مي في الفيزيك عندنا اون ماتيماتيك لو بوا يمكن له يكون بوزيتيف ويمكن له يكون نيجاتيف، سيتادير ابارتيان ا لونسومبل ار. با كنكونوا عرفنا سي كوا ان بوين بونديري ملي كنعطيك بليزيور بوين بونديري، بليزيور بوين بونديري. مثلا خديت ا دو بوا ا، le point B de poids B et le point C de poids petit c. ملي كنعطيك plusieurs points pondérés هادي كتسمى c'est un système pondéré وكندير هنايا جوج اللامات deux accolades. قلنا ملي كنعطيك plusieurs points pondérés شنو كيتسمى هاد النظام هذا كامل ولا هاد السيستيم كيتسمى c'est un système pondéré. Système pondéré. واش متفقين؟ عرفنا شنو هو ان سيستيم بونديري، يعني كيتكون من بليزيور بوين بونديري، يمكن يكونوا 2 3 4 5 الى غير ذلك. متفقين؟ هكا نكونوا سالينا لانتروديكسيون ديالنا. بالنسبه لهاد التمرين كيف قلت لكم ولا هاد لو بروبليم غادي نجاوبوا عليه من بعد ما نشوفوا لا دوزيام بارتي. خليكم معايا. يلا ونمروا لا دوزيام بارتي باغيسونتر دو دو بوين بونديري. يلا ونبداو بلا ديفينيسيون. Soit deux points pondérés A petit a et B petit b tels que la somme du poids différent de 0, c'est-à-dire A plus B différent de 0. بالضرورة يمكن لي نهضر على لو باغيسونتر دو دو بوين حتى يكون la somme du poids différent de 0، مجموع الأوزان يخالف الصفر. يعني إن فوا كنلقى بلي لا somme du poids différent de 0 يمكن لي نهضر على لو باغيسونتر il existe un unique point G tel que
قلنا ملي كيكونوا عندي دو بوان بونديري بحيث لا صوم دو بوا ديفيرون دو زيرو فإنه يوجد نقطة وحيدة اللي نسميها أنا جي، يمكن لكم تسميوها أي اسم، أنا نعطيها هاد السمية هادي. il existe un point G tel que لاحظ معايا A GA plus B GB égale le vecteur nul. بهكا يمكن لي نسمي le point G égale le barycentre de système pondéré A petit a et B petit b. يمكن لي نكتبها بهذه الطريقة. يعني اون فوا تشوف هذه الكتابة غادي تعرف باللي جي سي لو باغيسونتر دو AA B B. من هذه الكتابة يمكن لي ندوز هذه الكتابة هذه. متفقين؟ يعني اون فوا نكتب لك مثلا جي سي لو باغيسونتر de point A de coefficient 2 et de point B de coefficient 3. مزيان. يعني une fois تكون عندي G le barycentre de ces points يمكن لي نمر مباشرة لا غولاسيون نكتب 2 GA plus 3 GB égale le vecteur nul. متفقين؟ وباش نتمكن من الرسم ديال لو بوين جي خليكم معايا باش نعرفوا كيفاش نرسمو باش نفهموا مزيان لو باغيسونتر دو بوين بونديري. غادي ناخذوا هذا ليكزومبل هذا، غادي ناخذ دو بوين لو بوين A et le point B. le point A de poids petit a اللي غادي ناخذوه في هذا المثال هذا اللي هو 3 مثلا 3 كيلوغرام او بيان 3 مليغرام، خذ انت اللي بغيتي. et le point B de poids 2. متفقين؟ وهذه لا ديستونس اللي بيناتهم، مثلا هاد لا ديستونس غادي ناخذوها اللي هي 5 سنتيمتر. متفقين؟ A B égale 5 سنتيمتر. هذه يمكن لي نعتبرها سي ان اوبجي A de poids 3 كيلوغرام et le point B c'est un objet B de poids 2 كيلوغرام. بغيت نعرف فين كاين لو باغيسونتر، يعني فين يمكن ليا ندير واحد تريونغل اللي تكون مثلا ديال بوين جي، ياك مثلا فين يمكن لي نحطها، واش هنا ولا هنا ولا هنا، باش يكون عندي هذا لو سيستيم اي اون ايكيليبر. فين يمكن لي نحط هذا البوين جي، وهذا البوين جي هي اللي كتسمى لو باغيسونتر دو سو سيستيم. متفقين؟ يلا نشوفوا فين تكون هذا البوين جي ونطبقوا عليها لا ديفينيسيون ديالنا. قلنا اول حاجه بلي عندي بلي 3 بلس 2 ديفيرون دو زيرو، يعني لا سوم دي بوا نون نول. هنا يمكن لي نهضر على لو باغيسونتر، يمكن لي نقول il existe un unique point G tel que. يمكن لي نكتبها بهذه الطريقه باللي لو بوين جي سي لو باغيسونتر، وانا كنفضل تقول تعلموا تكتبوا بهذه الطريقه هذه بلا ما تكتب جمله كامله. G égale le barycentre de ce système qui contient deux points pondérés A3 et B2. هنا كيفاش نكتبوها هذه؟ يعني اول حاجه كناخذ هذا الكويفيسيون ديال لو بوين A وندير اللي هي 3 ونكتب لو فيكتور GA لان هاد 3 سي لو بوا دو بوين A بلس 2 GB. Le vecteur GB égale le vecteur nul. باش نلقى la position de point G يا اما ندخل هنايا relation de Chasles par le point A ولا هنا relation de Chasles par le point B. نكتب 3 GA ياك بلس 2 GA ندير هنا entre parenthèses plus AB هكا. C'est 3 le vecteur GA plus 2 GA plus 2 le vecteur AB égale le vecteur nul. Donc 3 GA plus 2 GA c'est 5 GA. اللي مشات ليه شنو تولي؟ ولا نخليها هنايا c'est 5 GA c'est moins 2 le vecteur AB. 2 le vecteur AB اللي مشات ليه تولي moins 2 le vecteur AB. Donc يمكن ليا ندير هنايا c'est moins 5 le vecteur AG égale moins 2 le vecteur AB. Donc le vecteur AG égale 2 sur 5 le vecteur AB. دابا يمكن ليا نعرف la position de point G. غادي ناخد ال AB وغادي نديفيزيها par 5 1 2
3 4 5 انا ديفيزيت هاد لو سيغمون اون 5 غادي ناخذ منه 2 ويكون لو سونس دو A vers B يعني لو بوين جي غادي تكون هنا. هادي هي لو بوين جي ديالي. واش متفقين؟ عرفنا دابا لو بوين جي كيفاش يمكننا نحدوها. دابا انا الا درت مثلا هاد لو تريونغل ديالي هاد لو سيستيم غادي يبقى اون ايكيليبر. فهمنا دابا شنو هو لو باريسونتر دو دو بوين بونديري. يلا من بعد ما شفنا لا ديفينيسيون دو دو بوين بونديري غادي نشوفوا اون بروبريتي دوموجينيتي اللي كتسمى باللغه العربيه اللي هي خاصيه الصمود. مثلا عندي G c'est le barycentre de deux points pondérés AA et BB. متفقين؟ فضل هاد لا بروبريتي دوموجينيتي بإمكاني نكتب G c'est le barycentre de point A de coefficient KA et le point B de coefficient KB, tel que K, c'est un réel non nul. يعني مثلا لو كانت عندي G غادي نعطيكم un exemple. عندي G c'est le barycentre de point A 20 et le point B 10. باش يمكن لي نرسم لو بوين جي خصني واحد لو بلون اللي يكون كبير. هنايا علاش ما نفكرش ناخد كا اللي هي باغ اكزومبل اللي هي 1 sur 10 ياك. كا سي ان غيال نون نول يعني ابارتيان ا لونسومبل ار ايطوال. ويمكن لي نكتب جي سي لو باريسونتر دو ا. هنا لا قسمت على 10 شنو تعطينا 2 وهنا لا قسمت على 10 كذلك تعطينا 1. هنا يمكن لي نرسم البوين جي في واحد لو بلون اللي يكون صغير عندي بكل بساطه. متفقين؟ يعني كتعرفوا بان بروبريتي دوموجينيتي كتنفعنا بزاف باش نرسموا لو بوين جي. متفقين؟ باه كنكونوا فهمنا لو باريسونتر دو دو بوين بونديري. غادي نرجعوا لذاك لو بروبليم دو موتيفاسيون دابا بامكاننا نجاوبوا عليه. خليكم معايا وحنا رجعنا لو بروبليم دو موتيفاسيون. انا كيف كتشوفوا خدينا دو بوين يمكن لي نسميها هادي لو بوين ا وهادي هي لو بوين بي وعندنا هادي البوين ديكيليبر او بيان لو باريسونتر ديالنا سي لو بوين جي. عندي اول حاجه شنو يمكن لي نقول غادي ناخذ هادي نسميها لو بوين ا وغادي نسميها لو بوين بي وهادي هي لو بوين جي. قلنا اول حاجه باش يمكن لي نهضر على لو باريسونتر خصو يكون عندي لا سوم دو بوا يعني ناخذ 75 بلس ام ديفيرون دو زيرو حيت عندي لو سيستيم اي اون ايكيليبر. واش متفقين؟ يعني بامكاني نلقى شنو هو لو بوا دو بوين بي يعني بامكاني نلقى شنو هو هذا لو بوين هذا. لاحظ معايا قلنا جي سي لو باريسونتر دو سو سيستيم ا 75 قلنا لو بوين ا ولا لوبجي ا de poids 75 et le point B de poids M. متفقين؟ مزيان. دابا بإمكان نكتب لا غولاسيون ديالي شنو قلنا سي 75 جي ا لو فيكتور جي ا plus M le vecteur GB égale le vecteur nul. مزيان. انا كيف كتلاحظ معايا بلي لو فيكتور جي ا ها هي شوف معايا لو فيكتور جي ا شحال كيساوي من لو فيكتور بي جي ولا نقول لو فيكتور بي جي بحال ما كاينش مشكل. لو فيكتور جي ا سي 1 sur 3 اللي هو 1 تيير لو فيكتور بي جي. علاش؟ شوف معايا هنايا عندي 6 وهنا عندي 2. هنا الا درت 6 sur 3 لا تعطينا 2 واللي يمكن نكتبها بطريقه واحده اخرى لو فيكتور بي جي سي 3 لو فيكتور جي ا يعني باش تفهموها مزيان. 3 من جي ا يعني 3 ديال جي ا 3 من هذا الطرف هذا عندهم لو ميم سونس مع بي جي. 3 جي ا سي بي جي. واش متفقين؟ خصكم تكونوا فهمتوها. 3 جي ا سي لو فيكتور بي جي حتى دي 6 وهادي 2 فوا 3 سي 6. مزيان. يعني بامكاني نكتب جي ا اللي هي
75 fois 1 sur 3 BG plus MGB égale le vecteur nul. 75 sur 3, c'est 25. 25, le vecteur BG, les moins GB. Ça ferait plus MGB égale le vecteur nul. هنا بإمكاني نفاكتوريزي le vecteur GB شنو تبقى moins 25 plus M égale le vecteur nul. Puisque GB non nul, يعني le vecteur GB c'est un vecteur non nul, يعني شكون اللي يمكن له يساوي ليا 0 c'est le coefficient. Alors moins 25 plus M égale 0. Donc M égale 25 kg. وحنا لقينا le poids M يعني باش تكون هاد لو سيستيم اون ايكيليبر خص بالضروره الام ايغال 25 كيلوغرام. متفقين؟ يعني الام لقيتها شحال هي 25 كيلوغرام. ونمروا لا تخوازيام بارتي لو باغي سونتر دو 3 بوين بونديري. دابا مابقيناش نقتصروا على جوج نشوفوا 3 بوين بونديري. بنفس الطريقه لا ديفينيسيون شنو تكون فيها. دابا نتوما لا تعطيونا لا ديفينيسيون بكل بساطه. سوا غادي ناخذوا دابا 3 بوين، ناخذوا ا 2 بوا ا اي بي 2 poids B et C de poids C. Tel que la somme A plus B plus C différent de 0. يعني la somme de poids سيكون différent de 0. عاد يمكن لي نهضر على le barycentre. Il existe donc il existe un unique point G tel que شنو نكتب A le coefficient de point A GA plus B GB plus C G C égale le vecteur nul. مزيان. يعني بهاد الغولاسيون هادي بإمكاننا نعرف لا بوزيسيون دو بوين جي. يعني فين كاين عندي le barycentre بإمكاني نكتبها بهذه الطريقة G égale le barycentre de ce système AA B et C. واش متفقين؟ G c'est le barycentre de ce système pondéré. مزيان. حنا عرفنا هاد لا ديفينيسيون. دابا ندوزو لي بروبريتي. غادي نشوفو دو بروبريتي اللي هما مهمين. l'homogénéité et l'associativité. مثلا ملي كنعطيك بلي لو point G c'est le barycentre. دابا نهضر على l'homogénéité اللي هو خاصية الصمود. خاصية الصمود يعني واخا كنضرب في ان نومبر غيال نون نول كتبقى عندي لو ميم barycentre ou bien le même point G. Le barycentre de ce système AA B et C. واضح؟ يعني إلا كان عندي G هو le barycentre de ce système pondéré بإمكاني نقول بلي G c'est le barycentre de ce système اللي هو KA B KB et C KC. وانا شرحت لكم قبيله فوقاش كنحتاجو بحال هاد الخاصيات هادو. متفقين؟ هادو كينفعونا بزاف باش نرسمو لو بوين جي بكل بساطه. حنا عرفنا شنو هي لوموجينيتي تيل كو قلنا كا سي ان ريال نون نول. يعني ما تنساش ميمكنليش نضرب في زيرو. بالنسبه لاسوسياتيفيتي باش نتمكن من الرسم ديال لو بوين جي خصني بالضروره ندير لاسوسياتيفيتي. شنو معنى ديال لاسوسياتيفيتي؟ اللي هي التجميعيه. لاحظ معايا قلنا بلي جي سي لو barycentre de ce système pondéré AA B et C. بإمكاني ناخد دو بوين وندير لهم لاسوسياتيفيتي ونجمعهم. لاحظ معايا ناخد يا اما الA والB ولا الA والC ولا الB والC. مثلا غادي ناخدو حنا الA والB. متفقين؟ مي خص يكون لا somme de poids ديالهم ولا la somme des coefficients différents de 0. غادي نكتب on a A
plus b différent de 0. يعني une fois كنلقى لا سوم دي كويفيسيون ديفيرون دو 0 بامكاني نهضر على لو باريسونتر، ولكن عندي جي هو لو باريسونتر ديال 3 بوين، يعني 3 بوين بغينا نعرفوا فين كاين لو بوين جي ديالهم، واش هنا ولا هنا ولا هنا ولا، يعني على حسب لو بوين. دابا غادي ناخذ انا غير دو بوين وناخذ البوين اش اللي هو لو باريسونتر ديالهم، غادي نقول اش سي لو باريسونتر دو ا اي بي بي، واش متفقين؟ يعني اون فوا كنلقى الاش، يعني مثلا كناخذ ديال بوين ا وديال بوين بي، باش نتمكن باش نلقى لا بوزيسيون دو بوين جي، يعني كنبدا بهاد الجوج كنلقى فين كاين لو باريسونتر ديالو، مثلا غادي نسميه اللي هو الاش غادي نلقاه مثلا هنا، وعاد كناخذ هاد الاش مع هاد البوين سي، الاش مع البوين سي باش نلقى فين تكون البوين جي، واش هنا ولا هنا، يعني فين، واش متفقين؟ بهكا باش كنحدو لا بوزيسيون دو بوين جي. عاد من بعد نكتب que le point G c'est le barycentre، لاحظ معايا de ce système الجديد اللي غادي يكون H، هنايا شنو يكون في لو بوا ديالو، لو بوا ديالو هو لا سوم دي بوا اللي هي A plus B، H de coefficient A plus B et le point C. واش متفقين؟ بهكا يمكن ليا نرسم لو بوين جي بالطريقه اللي وريتكم في الاول. كيف ما ابليكيت هاد لا بروبريتي على 3 بوين بامكاني نطبقها حتى على 5 او بيان 6 بوين او بيان 4 بوين. دابا غادي نشوفوا لا بروبريتي فوندامونتال، لا بروبريتي فوندامونتال او الخاصيه الرئيسيه. يعني كنت قلت لكم من قبل في جروب فيسبوك بان عندنا خاصيه وحده اللي كتعطينا هادشي كامل واللي كنكتب لكم. غادي نكتب لكم بروبريتي فوندامونتال، بروبريتي فوندامونتال، متفقين؟ لاحظ معايا مزيان، يعني فوقاش ذكرتها حتى لدابا. عندنا جي سي لو باريسونتر، لو باريسونتر ديال مثلا ناخدو غير ديال 2 بوين وعاد نابليكيو على 3 بوين، ناخدو ا اي بي بي، واش متفقين؟ يعني اون فوا تكون عندي جي سي لو باريسونتر دو ا بي بي pour tout point M du plan on a cette relation. لاحظ معايا مزيان شنو هاد لا غولاسيون، يعني كيف ما خديت اي نقطه من المستوى بامكاني نابليكي عليها هاد لا غولاسيون هادي اللي هي ا ام ا بلس بي ام بي plus BMB égale A plus BMG. باش نفهموا مزيان هاد لا غولاسيون، هاد لا غولاسيون كيف قلت لكم بامكاني نخرج منها اي غولاسيون ديال هاد لو كور كامل، هي هاد لا بروبريتي فوندامونتال. غادي نولي نعاودها لكم. لاحظ معايا قلنا بلي جي سي لو باريسونتر دو ا بي بي، وخدينا بور تو بوين ام دو بلان، يعني كيف ما خديت لو بوين ام دو بلان بامكاني نكتب هاد لا غولاسيون. لا كان عندي 3 بوين كنت نزيد مثلا سي ام سي، وهنا ندير ا بلس بي بلس سي. بور كونسترويغ لو بوين جي لاحظ معايا غادي ناخذ البوين ام، لو بوين ام في هاد الحاله اللي غادي ناخذها هي لو بوين ا، يا اما ناخذها البوين ا ولا البوين بي اللي بغيت. متفقين؟ وشنو نكتب؟ ا لو فيكتور ا ا بلس بي لو فيكتور ا بي سي ا بلس بي le vecteur AG. لاحظ معايا le vecteur AA c'est le vecteur nul بلا ما نكتبو شنو غتبقى ليا B le vecteur AB égale A plus B le vecteur AG. donc le vecteur AG شنو غادي يكون هو B sur A plus B le vecteur AB. قلنا بلي البي والA تيكونوا معطيين، يعني مباشرة بإمكاني نرسم لو بوين جي من خلال هاد الغولاسيون هادي. شكون اللي خلاني باش نكتب هاد الغولاسيون؟ سي لا بروبريتي فوندامونتال، واش متفقين؟ وفي حالة لا بغيت نكتب ديك لا بروبريتي اللي تنكتبها من بعد جي سي لو باريسونتر دو ا بي بي، غادي ناخد ام سي لو بوين جي، وشنو غتكون عندي هي ا جي ا بلس بي جي بي ايغال ا بلس بي جي جي سي لو فيكتور نول. ودي اللي كنا كنكتبوها ومن خلال هادي عاد كنوصلوا لهادي هنا في الاخر. دابا حنا شنو بغينا؟
يعني غير اون فوا نعطيك البروبريتي فوندامونتال اللي خصك تعقل عليها في لو كور كامل هادي، يعني اون فوا تلفت عليك شي علاقه يكفي تكتب هاد لا بروبريتي فوندامونتال اللي تمكنك تجبد اي حاجه. متفقين؟ هذه طبقناها بالنسبه ل 2 بوين. لا بغينا نطبقوها بالنسبه ل 3 بوين، جي سي لو باري سونتر دو AA BB et CC. شنو تكون عندي في لا بروبريتي فوندامونتال؟ قلنا pour tout point M du plan شنو نكتب A MA plus B MB plus CM C نديرها بسي سي CA plus B plus C ام جي. متفقين؟ ولا بغيت نرسم كذلك لو بوين جي غادي نغومبلاسي لو بوين ام يا اما بالا ولا بالبي ولا بالسي، ومن تما غادي نعرف لا بوزيسيون دو بوين جي، ولكن ما ننساش ندير لاسوسياتيفيتي. متفقين؟ هذه هي لا بروبريتي فوندامونتال. دابا نزيدكم حاجه واحده اخرى. شنو هي هاد الحاجه اللي غادي نزيدكم؟ دابا غادي نشوفوا لي كوردوني دو باغي سونتر. شنو معنى ديال لي كوردوني؟ هما الاحداثيات ديال دو باغي سونتر، يعني الاحداثيات ديال بوين جي فين تكون اكزاكتومون. مي باش نهضر على الاحداثيات خصو بالضروري يكون عندي ان روبير. مثلا ناخذ هادو لو روبير ديالنا ياك، سي ان روبير اورتونورمي. غادي ناخذو هنا، هادي هي لو فيكتور اي وهادو لو فيكتور جي، لو سونتر او. واش واضح؟ هنايا عطيتك انا دو بوين، غادي ناخذ البوين ا هنايا وناخذ البوين بي هنايا. بالنسبه للبوين ا قلنا سي ان بوين بونديري يعني عندها الوزن، مي غادي نزيدك بلي هاد البوين ا عندها دي كوردوني. شنو هما لي كوردوني؟ هما اكس ا اي ايغريك ا. متفقين؟ وبالنسبه للبوين بي غادي نزيدك عليها حتى هي معطيات اللي هما اكس بي اي ايغريك بي. في البدايه كنعطيك بلي ا دو كوفيسيون ا اي بي دو كوفيسيون بي، يعني هادو هما لي بوين ديالهم. هادوش يكونوا نضيف لي دوني. هنا كنقول لك عطيني لا بوزيسيون اكزاكت او بيان لي كوردوني دو باغي سونتر فين تكون. مثلا نقولوا في حاله لا كان هنايا هذه هي البوين جي مثلا ديالي، شنو هما لي كوردوني ديالها؟ شنو هما اكس جي اي ايغريك جي ديالها. هنا غادي نعطيكم مباشره لا غولاسيون وغادي نقول لكم منين لقيتها. متفقين؟ بالنسبه لاكس جي اللي كنت خدامي على دو بوين بونديري، يعني لو سيستيم عندي في غير دو بوين ماشي 3 بوين، يعني شنو تنكتب؟ لاحظ معايا اللي هي اكس جي شنو كتكون؟ هي ا سور ا بلس بي، بما انني خديت هنا لا هنا كنكتب اكس ا بلس بي سور ا بلس بي، هنا كنكتب اكس بي لانني خدام على لو بوين بي. هذه هي l'abscisse de point G. D'abord, je fais l'ordonnée, يعني YG A sur A plus B YA plus B sur A plus B YB. هادو هما لي كوردوني. هادو هما لي كوردوني. مباشرة غادي نكتب، غادي نغومبلاسي الأ كتكون عندك، البي كتكون عندك، غادي تغومبلاسي هنايا الإكس هي كاينة، كلشي عندي بإمكاني نلقى les coordonnées du barycentre باش لقيناها بلا بروبريتي فوندامونتال. شنو قلنا؟ بلي جي سي لو barycentre de AA et BB pour tout M, pour tout point M du plan. Du plan on a شنو عندنا؟ que A le vecteur MA plus B le vecteur MB, c'est A plus B le vecteur MG. D'abord, la بغيت نعرف les coordonnées. كناخد le point M, c'est le centre de repère. Le point M كنغومبلاسيها على حسب الرغبة ديالي شنو بغيت أنا، شنو بغيت من التمرين. بغيت les coordonnées كناخد le point M, c'est le point O. هي le point O. يعني باش تسهل عليا في الحساب، لاحظ معايا اللي تكون A le vecteur OA plus B le vecteur OB, c'est A plus B le vecteur OG. مزيان. حنا كنعرفو شنو هي OG، يعني إلا كنت عاطيك اللي تكون هي إكس جي موان إكس أو، ياك؟
وهنايا اللي هي y g moins y o. c'est-à-dire que le vecteur OG حنا كنعرفو بلي x o و y o بجوج بيهم صفر، يعني شنو تبقى لي اللي x g y g. بإمكاني نكتبها بهاد الطريقة ولا نكتبها بهاد الطريقة، بجوج بيهم صحاح. واش متفقين؟ وهادشي اللي درتو على الاو جي كذلك بإمكاننا نطبقو على لو فيكتور او ا. شنو تكون هي ا؟ هنا ندير اكس ا وهنا y ا بلس بي، هنا اكس بي هنا وهنا y بي، غتكون هنا ا بلس بي، وهنا نكتب اكس جي وهنا y جي. مزيان. دابا لا بغيت شنو هي اكس جي ال y جي، لاحظ معايا غادي نخليها غير هي بوحديتها وهنا نكتب اكس جي وهنا y جي. هادي غادي تجي لهنا تولي سور، شنو تولي هي ا سور ا بلس بي، وهنا ندير اكس ا وهنا y ا بلس بي سور ا بلس بي، ندير هنا اكس بي وهنا y بي. متفقين؟ دابا شنو غادي ندير؟ يعني الا بغيت هاد لا لين هادي شنو نكتب؟ كو اكس جي غادي ناخد هاد لا لين كامله ندير ا سور ا بلس بي، يعني مرة نضربها في هادي مرة نضربها في هادي، يعني ملي نبغي الايكغيك غادي نضربها في ايكغيك ا، ملي نبغي الاكس ا نضربها في اكس ا. دابا خدامين على لي زيكس، شنو تكون ا سور ا بلس بي فوا اكس ا بلس بي سور ا بلس بي فوا اكس بي، وهذه هي اكس جي. الا بغيت شنو هي الايكغيك جي شنو نكتب؟ ا سور ا بلس بي فوا y a. دابا هادي فوا هادي حيت باغي انا الايكغيك بلس بي سور ا بلس بي فوا y بي، ونلقى شنو هي الايكغيك جي. وكيف ما طبقت على دو بوان بامكاني نابليكي على 3 او بيان 4 او بيان 5 بوان. متفقين؟ يعني مره واحده اخرى نكتب لكم لا غولاسيون مباشره وانتم تعرفوا منين جات. واش واضح؟ عرفنا دابا لي كوردوني دو باغي سونتر. الا كانوا عندي دو بوان خديت الأ والبي، لا كانوا عندهم ميم بوا ميم كوفيسيون، مثلا أ لا ناخدو أ و بي أ بجوج بيهم عندهم ميم بوا، يعني لو باغي سونتر باينه فين غادي يكون. لو باغي سونتر غيكون هو لو ميليو لأن عندهم نفس البوا، يعني البوان جي غادي تكون في الوسط. واش متفقين؟ يعني شنو نقول؟ سي le point A et le point B ont le même point, donc le point G c'est le milieu de segment AB. باش متفقين؟ يعني الا كان عندهم نفس البوان غادي يكون البوان جي هو منتصف القطاع A B. نتمنى تكون واضحه ومفهومه. مي الا كانوا عندي 3 بوان مثلا A B et C عندهم لو ميم بوان اللي نسميه مثلا اللي هو K. متفقين؟ في هذه الحاله خصو تكون A نون نول et C K. Là quand on a 3 points عندهم même poids, le point G c'est le centre de gravité. حيت دابا شوف معايا هنايا الا خديت لو بوين ا بي عندهم لو ميم بوا، يعني يكون شنو هو لو باري سونتر اللي نسميه مثلا اش اللي غادي يكون هنايا في الوسط، وهنا كذلك غادي ناخذ هاد دو بوين اللي يكون لو باري سونتر ديالهم هنا في الوسط لان عندهم ميم بوا. واش متفقين؟ وهنا كذلك ناخذ هاد دو بوين اللي يكون بحال هكا، يعني الا درت هاد لي 3 غواط يعني نلاحظوا بانهم كيتلاقاو في لو سونتر دو غرافيتي، يعني لو بوين جي سي لو سونتر دو غرافيتي. واش متفقين؟